ديالو كتديوه ليه فابور. راه عيب وعار عليكم. راه شوفوا الحياة ديال البحر، شوفوا المعاناة ديال البحر. السلام عليكم اخوان، نتمنى كلشي يكون بخير وعلى خير. تحياتي لكم كاملين. اليوم غتعيشوا معنا يوم في حياة البحار. اليوم الضيف ديال هذه الحلقة غيكون الحسين من مدينة اكادير، اللي كيخدم هنا بسواحل مدينة الدار البيضاء وبميناء الدار البيضاء. المهم اخوان، اليوم غنعيشوا معاه رحله صيد، يعني فين اشنو كيدير، اشنو كياكل، فين كينعس، شنو الخدمة ديالو. هادشي اللي كاين اخوان. تحياتي لكم كاملين، وما تنساوش ديك j'aime وال partage اخوان، ال partage اخوان. وشكرا على التفاعل في الفيديو الاخر، شكرا بزاف وتحياتي لكم كاملين. بقاو معنا. كل يوم اخويا اشرف، كل يوم راه شوف انا سامو في كينعسو، في كينعسو. السلام عليكم. اميلو كيبدل في حوايجو تا هو. كل يوم يتقيو لنا في البحر، وبالاخص البحر ديال العيون. البحر ديال العيون راه معذبين ومكرفسين كبايله ومع الشرن كبايله. عباد الله الظلم بعينيه، الشرن 3 دراهم. واش ماشي عيب وعار عليكم كتبقاو تطحنوا في البحر تما في العيون، طاحنين البحر عباد الله، كضرب 50 ميل، 60 ميل، 40 ميل، وكيجيب المنتوج ديالو كتديوه ليه فابور. راه عيب وعار عليكم. راه شوفوا الحياة ديال البحر، شوفوا المعاناة ديال البحر. السلام عليكم، كي دايرين الاخوان؟ كلشي بخير. معكم حسين اليازيغي من مواليد مدينة اكادير الدشيره، وعاش تروان الدشيره ولا عاش من خان تروان الدشيره، وشعارنا دائما عاش البحار ولا عاش من خان البحار. واول حاجة الاخوان باش تعرفوها بانه علاش جيت انا لهاد مدينة الدار البيضاء. انا كنت كنخدم في الجنوب، كنت كنخدم في طنطان، العيون، الداخلة، بوجدور ودوك النواحي. حيت علاش الاخوان جيت لهاد المدينة الدار البيضاء واللي تستضيفني الاخ اشرف من بعد ما داروا لي الطرد التعسفي. لان علاش داروا لي الطرد التعسفي؟ لان كنت كنهضر على الحق ديالي انا. اي حاجة كانوا كيديروها دوك بعض المرتزقة انا كنتعرض ليهم. ديال داكشي علاش انا ما بقاوش كيخدموا لي تما، ولاو كيقولوا لي انت نقابي، حيت ملي كيهضر على حقه تيولي نقابي. وداروا لي الطرد التعسفي تما في اكادير. من بعد مشيت شحال من واحد ما كيبغيوش يخدمني. من بعد تلاقيت بالاخ اشرف واستضافني خير الاستضافة الحمد لله، وقال لي خذ راحتك، باركو ديالك، كلشي ديالك. وكنشكروه من هذا المنبر هذا، لا هو لا الاب ديالو. كنخرجوا الاخوان كنكاليو الشبكة على مولانا، عليك سيدي ربي الكريم. ملي كنبيروا الخراس وكنبيروا ال matériel، كنمشي الخدمة ديالي، كنمشي تحت البولي، جهة ال rappel، جهة الكرش. هذاك هو المكان ديالي، لان هنا كل واحد ال poste ديالو ديال العمل ديالو. ننصح هاد الشباب اللي بغى يدخل البحر، لا ال domaine ديال البحر. انا كننصح الشباب اللي باغيين يدخلوا لهذا ال domaine البحر، الا كان كيقرا يكمل على القراية ديالو، الا كان بشي عمل ديالو يكمل العمل ديالو. انا كننصح الشباب بلا ما يجيو لهذا ال domaine ديال البحر، لان هنا ال domaine ديال البحر لا حياة لمن تنادي، لان ما بقاتش القلوب الصافية، ولاو التماسيح في هذا ال domaine هذا، ولاو التماسيح، ولاو مصاصين الدماء. هادشي اللي كاين، هذا هو الواقع. واش غنقول لكم، هنا البحر راه كله معاناة، والبحر راه كيعاني. يعني كتفني اكثر من النص ديال حياتك في البحر هباء منطورا، وكتغرب، كتعيش مع ولادك. نعم. دابا الحسين راه متغرب على ولادو، راه ما كيشوفش ولادو على 20 يوم، شهر. نعم. فهمتي؟ وحتى هذه من المعاناة اللي كيعاني منها البحر. نعم، من المعاناة اللي كنعيشوها هي هذه. وكاين واحد ال message باغي نوصلو دوك الناس، بعض المسؤولين، لانه راه البحار كاينين، لان كتعرفوا البحار مساكن ديال الناس ديال العيون وديال الاقانيب الجنوبية. والله العظيم الا اتصلوا بنا البحار الى البركو بيع 20 مليون، 20 مليون من العيد ديال رمضان العيد ديال الكبير. دابا هاد 20 مليون غتحيد فيها الكاشطي وغتحيد فيها المازوت، لان شنو غادي يشيط لهاد البحار هذا؟ كنضربوا الطعام. ها الله يخطينا الرجاله، هادشي راه ما كاين عندكم الصحراء. جيبوا الطعام من البحرية ولا داك الشيء، والو ما كاينش. الطعام عطا الله الخير الحمد لله. هادشي علاش كنقول لكم راه الاشرار اللي كاينين تما. الطعام الخير، البحرية، المعاملة والرجوله مع كل خوت الحمد لله. الناس اللي كتعرف بالبراني كاين في الباركو كيجيبوا الطعام، كيقولوا زيد اخويا الشلح ديالنا. بالك فيصل فهاد الكلام؟ حسين. قول لنا فيصل معقول.